مرحبا، أنا إيناس من بليتزا كروشيه. اليوم رح نتعلم مع بعض مربع الجراني هاد متعدد الاستعمالات. فينا نستخدمه لحتى نعمل تنورة، فيست أو سندويشة. فينا نعمل فيه حرام أو بطانية. فينا نعمل فيه كنزة أو جاكيت. إذن هذا المربع الشي الحلو فيه والسر اللي اليوم بدنا نتعلمه هو كيف يكون مستقيم، ما يكون عنا فيه أي يعني ميلان. والشي كمان الحلو فيه انه فيكم تعملوه بالعرض او الحجم يلي انتم بدكم اياه، بانكم تزودوا عدد الصفوف، والمبدأ هو واحد ما بيتغير. رح نتعلمه مع بعض خطوة بخطوة وبسهولة ان شاء الله. ورح نبلش هلا بالخطوات مع بعض. رح نبلش بأي لون انتم بدكم اياه. طبعا رح اعمل العقدة الأساسية تعلمناها بفيديوهات سابقة، ومندخل طبعا الصنارة نسحب. هلا رح اعمل انا سلسله مكونه من 3 حلقات، يعني تشين 3، 1 2 3. ورح اعمل منزلقه مع السلسله الاولى، يعني انا اعمل اغلاق للسلسله. فرح نسحب الخيط ونطلعه من السلسلتين مع بعض، وهيك صار في عندي حلقه صغيره هون بدي اشتغل جواتها. هلا اول شي بدي اعمل سلسله مكونه من 3 حلقات، 1 2 3، وتعتبر اول غرزه عمود عندي. وبقلب الفراغ رح اشتغل 2 غرزة عمود، هي 1 وهي 2، وهيك صار عندي انا مجموعة 3 غرزات عمود. بعدين رح اعمل سلسلة مكونة من حلقتين او تشين 2، 1 2. بنفس الحلقة لحرد اعمل 3 دبل كروشيه او 3 غرزة العمود، هي 1 وهي 2 وهي 3. رح اعمل كمان تشين 2 سلسلتين، ورح اعمل كمان 3 غرزة العمود، 1 2 وهي 3. هعمل تشين 2، 1 2، ورح اعمل كمان 3. نحن عنا 4 مجموعات، هي 1 هي 2 هي 3. المجموعة رقم 4 كل مجموعة تتشكل من 3 غرزة عمود و2 سلسلة. هلا هعمل مجموعة رقم 4 اللي فيها 3 غرزة عمود، هي 1 بقلب الفراغ، 2. بعد وقت بتلاقي انه بلشي عم تشتغلي فوق الغرزات العمود لازم تبعديهم لحتى ما يطلع الشكل المظابط. لازم دائما تبعديهم هيك شوي لحتى يصير في فراغ للغرزات القادمة. اذا هي عملنا 1 2 وهي رقم 3. وهعمل تشين 2، 1 2 سلسلتين، ورح اعمل منزلقة مع السلسلة الثالثة، يعني التشين الثالثة 1 2 3 فوق مع البداية. هيك بنكون نحنا خلصنا الدور الاول. هلا رح اعمل انا 1 حلقة للتأمين. رح اقص اللون، بترك شوية خيط طويل مو كتير. هلا في شغلة رح نتعلمها هلا مع بعض بتساعد على سهولة الخياطة بعدين، وتساعد على التأمين اكتر. هلا انا عندي هذا الخيط رح اسحبه لورا، رح ادخله بالغرزات وارجع فيه لورا. ليش؟ لحتى يصير عندي انا حماية اكتر. هلا رح انا ادخل السنارة هون بالغرزة اللي قبلها، ورح اسحب الخيط هاد دخله، عفوا رح ادخل السنارة واسحب الخيط لورا بحيث يدخل دخل عندي بقلب الغرزة، بس انا عم برجع هيك لورا. باللي بعدها كمان نفس الشي، رح ادخل من قدام هالمرة، ورح اسحب يعني رح ادخل هيك الخيط، امسك الخيط وطلعه من هون. وكمان رح ارجع اعمل هالشي مع اللي بعدها، ورح اكمل هيك عم بسحب الخيط من قلب الغرزات من شان التأمين إلنا. ورح ارد ارجع طالعه هيك لحتى ما نوصل لعند الفراغ يلي قبله. نحن هون كنا عند هذا الفراغ، رجعنا للفراغ اللي هون. هلا السر بهذا المربع الجراني يلي بيكون شكله هيك ثابت، ماله مايل، يعني مستوي.
انه نحن كل ما اشتغلنا نحن هذا الوجه الاساسي، وعادة نحن بالكروشيه بنشتغل دائما على وش واحد، بس بهذا المربع الجراني اللي رح نتعلمه مع بعض اليوم اللي عم نشتغل نحن دائما لما نخلص هذا بنقلب على الوش الخلفي اللي نحن بنعتبره الوش الخلفي، ورح نشتغل الدور الثاني على الوش الخلفي. اذا نحن اشتغلنا هيك. هلا لما خلصنا وبعد ما رجعنا الخيط لورا للفراغ اللي بعده رح نمسك هيك ونجيب اللون اللي بعده. انا رح اختار اللون الاخضر، رح اعمل الحلقة الاساسية ورح دخل بأحد الفراغات، مو مضطرين نحن نتقيد بفراغ واحد، والأفضل إنه دائما نغير الفراغ، يعني مو دائما نشتغل بنفس الجهة. فهلا رح أعمل أنا هون منزلقة، ورح أعمل 1 2 3 سلاسل و2 دبل كروشيه أو غرزة العمود بنفس المكان. هي 1 وهي 2، وهيك كأنه صار عنا نحن 3 غرزات عمود. هلا لما بننتقل بين فراغ وفراغ ما بنعمل تشين 2، التشين 2 بس بقلب التجمعات هون. هلا رح نشوف كيف. اذا لما بنعمل 3 هلا رح ننتقل دغري للفراغ اللي بعده بدون اي سلسله. رح اعمل 3 غرزه عمود، هي 1 وهي 2 وهي 3. رح اعمل هلا لانه نحن عم نشتغل بقلب الفراغ رح نعمل تشين 2، رح نعمل سلسلتين، ورح نرد نرجع نعمل 3 غرزات عمود، 1 2 3. وهي الفراغ هذا خلصنا. هلا لما ننتقل للفراغ اللي بعده انه ما بنعمل تشين، رح نعمل 1 وهي 2 وهي 3، بعدين حاعمل تشين 2، وهون كمان 3 غرزة العمود، هي 1 وهي 2 وهي 3. هلا لما ننتقل للفراغ اللي بعده كمان رح اعمل 3 غرزة عمود، 1 2 3. لاحظوا انه عم نشتغل نحن فوق الخيط، صرنا بنخلي الخيط دائما تحت الغرزات. هعمل تشين 2، رح اعمل 3 غرزة عمود، 1 2 3. هلا بدي ارجع للفراغ اللي بلشنا فيه ورح اعمل كمان 3 غرزة عمود. هلا عنا هذا الخيط يلي واصلين فيه كنا اللون الجديد مع بعض، كمان رح نشتغل فوقه. 1 اذا 1 غرزة عمود، 2 غرزة عمود، 3 غرزة عمود، صاروا 3. رح نعمل 2 حلقة او سلسلة، ورح نشتغل منزلقة مع بداية الدور يلي هو عبارة عن 3 سلاسل فوق بعض. فبالثالثة فوق رح نعمل منزلقة، ورح نكرر الشيء اللي عملناه بالدور اللي قبله. رح نعمل 1 سلسلة ورح نترك خيط شوي طويل، مو كتير يعني، بس انه ما يكون كتير قصير. كمان رح نعيد نفس الشيء اللي عملناه. رح ادخل السنارة واسحب الخيط ورجعه لورا، ورد ارجع نفس الشيء بالغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط ورد ارجع نفس الشيء هيك بالغرزات كلها لحد ما نوصل للفراغ اللي قبله او اللي يعني السابق. تمام، وهيك خلصنا الدور الثاني. هلا كمان رح نقلب الشغل مرة تانية على الوش هذا، على الوش الخلفي، ورح نجيب اللون الثالث. اذا دائما عم نشتغل عم نقلب، كل مرة حنقلب. تمام، رح نجيب اللون الثالث. انا رح اختار اللون الازرق الفاتح او السماوي. رح اعمل الحلقة الاساسية ورح بلش. هذا الشيء اللي نحن عم نعمله هو اللي بيخلي المربع يكون مستقيم، ما يكون هيك مايل. فحبيت انه اليوم نتعلمه مع بعض. رح اعمل منزلقة باي فراغ، ورح اعمل 1 2 3، ورح ارد ارجع اعمل 2 غرزة عمود، فالمجموع حيكون 3. هذا الشيء عملناه بالصفوف اللي قبلها. هلا بالفراغ اللي بعده حنعمل 3 بس غرزة عمود، ما رح اعمل هون ولا حلقة ولا سلسلة لانه هذا ما له زاوية. نحن هلا عم نشتغل هون عنا زاوية وهون زاوية، دائما عنا 4 زوايا. هي الزاوية الاولى
هون ما في زاوية. هلا لما ننتقل على الزاوية الثالثة حنرد نرجع نعمل اللي كنا عم نعمله قبل، 3 سلسلتين 3. هلا هون عملنا 3 وباللي بعدها اللي هي هون عادي بدون زاوية حنعمل بس 3. حننتقل مباشرة للزاوية اللي بعدها وحنعمل 3 غرزة عمود، 1 2 حلقة أو سلسلة، وكمان 3 غرزة عمود بنفس المكان، وهذا يلي عم يشكل الزاوية عنا. 3 سلسلتين 3. يلي بعدها حيكون عندي فقط 3 غرزة عمود، وباللي بعدها حيكون عندي 3 غرزة عمود، سلسلتين أو حلقتين، و3 غرزة عمود بنفس الفراغ. هي شكلنا الزاوية الثانية. هلأ عندي باللي بعدها حيكون عندي 3 غرزة عمود، وبالزاوية اللي بعدها 3 غرزة عمود، بعدين سلسلتين و3 غرزة عمود. فصار عندي هلا الزاوية رقم 3 خلصت. هون رح نعمل 3 غرزة عمود بدون شي لأن هي ما لها زاوية، ورجعنا للزاوية رقم 4 رح نكملها ب3 غرزة عمود، بعدين 2 حلقة أو سلسلة وجمع مع منزلقة مع البداية لننهي الدور الثالث. رح أكرر العملية يلي عملناها بالصفين اللي قبل، إنه نقص الخيط ونسحب ونداري الخيط بين الغرز لورا. هيك أنا بالنسبة لي المربع يعني صار منيح. عملنا أول صف والثاني والثالث، وهلأ رح أعمل الصف الرابع. طبعا انت فيكي تعملي عدد الادوار اللي بدك اياه، المهم انه حيكون عندك دائما 4 زوايا، بين الزوايا حيكون غرزات عمود بدون سلاسل. هلا رح اشتغل الدور رقم 4. رح استخدم اللون الازرق الغامق. رح اعمل الغرزة الحلقة الاساسية، ورح ادور الشغل على الوش الثاني مثل ما تعلمنا قبل، ورح ادخل باي فراغ من هالفراغات ال4، ورح اعمل منزلقة مع البداية، 1 2 3 سلسلة او حلقة، و2 غرزة عمود. وهذا الشي صار عندي انا المجموع 3. هلا اللي بعدها حيكون عندي كمان 3 غرزة عمود بدون سلسلة لانه هاي ما لها زاوية، واللي بعدها كمان بس 3 غرزة عمود لانه هي ما لها زاوية، واللي بعدها كمان 3 غرزة عمود، ولانه نحن وصلنا على الزاوية رح نعمل 2 حلقة و3 غرزة عمود تانيات، يعني 3 غرزة عمود، 2 سلسلة، 3 غرزة عمود، وهيك شكلنا الزاوية رقم 1. رح اعمل 3 غرزة عمود بالفراغ اللي بعده، والفراغ اللي بعده كمان 3 غرزة عمود، واللي بعده كمان 3 غرزة عمود. انا قصدي 3 غرزة عمود بنفس المكان لانه نحن هون عنا الزاوية الثانية. اذا 3 غرزة عمود، 2 حلقة، 3 غرزة عمود، هي شكلنا الزاوية رقم 2. هلا الفراغ اللي بعده حنعمل 3 غرزة عمود بدون حلقة، هي 2 وهي رقم 3، وباللي بعدها كمان بس 3 غرزة عمود. وهلا انا انتقلت للزاوية رقم 4 3 عفوا. هعمل 3 غرزة عمود،
1 2 ونفس المكان 3 غرزة عمود، رح انتقل للي بعده فراغ، اللي بعده حاعمل 3 غرزة عمود، عم داري الخيط تحت الشغل، واللي بعده كمان 3 غرزة عمود، صفي عندي الزاوية الأخيرة رح نعمل فيها 3 غرزة عمود، نحن أساسا عاملين فيها 3 أول شي، بعمل 3 تانيات هلا، وبعدين عنا 2 حلقة أو سلسلة، ورح أعمل وصل مع بداية الدور اللي هو 3 سلاسل كانوا، حنشتغل بالسلسلة اللي فوق منزلقة، رح أعمل حلقة تأمين. وهلأ هون لازم أترك أنا خيط طويل شوي، لأنه دائما نحن بيكون عنا مربعات الجراني بدنا نوصلها مع بعض. تمام، وهيك نكون أنا وصلت لنهاية المربع عندي. شيء مهم بالنسبة لنا، قلنا انه فينا نزود العدد لما بيكون بدنا نشتغل مربعات اكبر. انا رح اكتفي هلا بهذا الطول. الشيء اللي بدك تنتبهي له بس انه عندك دائما 4 زوايا. اذا بدك تساوي انتي اطوال مختلفة، عروض مختلفة او لسه صفوف بعدها، بدك يصير عندك مثلا بالصف اللي بعده حيصير عندك 3 بدال 2، وحيكون عندك هون 4 زوايا. المهم انه تنتبهي دائما وتصلي على الزاوية تعملي هذا ال3 سلسلتين 3، اللي بعدها بس 3 بس 3، وهيك رح تكملي بنفس الطريقة. هلا رح نشوف كيف رح نداري النهايات مع بعض. نحن صحيح عملنا طريقة نداري النهايات، ولكن كمان لازم لسه في امان اكتر نداري باقي الخيوط. هلا هذا هو الوش الاساسي عندي، فانا رح دائما داري بالوش الخلفي لحتى ما يطلع عندي زوايد ابدا بالوش الاساسي. فرح ادخل واعمل اكتر من عقدة، فبتكرروا هذا الشي مع كل الخيوط اللي زايدة عندكم. بندخل الإبرة وبنعمل أكتر من عقدة، وهيك خلصنا ندارات النهايات. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وبتمنى انه يكون عجبكم. اذا عجبكم الفيديو اعملوا لي عليه لايك، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم الفيديوهات الجديدة. واذا بتحبوا تشوفوا صفحتنا على الانستغرام والفيسبوك رح تلاقوا الروابط موجودة باسفل الفيديو. وإذا عندكم أسئلة أو استفسار بتمنى أنه تتركوها بتعليق أسفل الفيديو أو على صفحة الانستغرام أو الفيسبوك. رح أشوفكم بفيديو جديد عن قريب.